راح تشوف شو وجدنا السهرة الخامس، سهرة اطفال رحنا ال supérette شينا هاد هذا من بكري نشوفه، كبرنا به، بصح jamais شفت pub عليه. بصح c'est vrai ما يسحقش la pub، يمشي روحها بروحها. بدينا ب salade de pâtes تاعنا، درنا فيها poulet fumé، ال maïs والطونه الكاملة والزيتون، bien sûr درنا من الفوق la sauce. سيدتي كوني خلاطه، خلطي غاية. جماعة ال salade de pâtes تاعنا جات ضربه، راكم عارفين la salade pour les régimes. ونروحوا les sandwichs تاعنا اللي كانوا خفاف ظراف. بدينا بساندويش الاول، درنا fromage fondu، درنا thon à l'huile وخلطناهم غاية ودرناهم فوق هذاك ال pain de mie تاعنا، وزدنا فوق ال cheddar، ال camembert، فرمجوهم غاية. وكل ساندويش تاعنا الزوج درنا بال thon tomate، حطينا thon tomate تاعنا، درنا les fromages، cheddar، camembert كيما مؤلف. ونروحوا لل club sandwich تاعنا التالي، درناه بال thon à l'huile وزدنا فوق غير bien sûr حمرناهم باش يدوا داك اللون الذهبي والفرماج اللي يذوب. وجماعه كانوا بنان بزاف، جذبوهم وكانوا خفاف، تاكل ما تاكل ما تشبعهمش. bien sûr السلطة تاعنا جبنا فيها شوية دلاع باش نمسحوا قريباتنا فيهم، هذا قلب كنا ناكل فيه القلب كله ما. وزدنا فيها حبيبات عنب، على بالكم les fruits مفيدين للصحة، كثروا منهم. ومع السخانه اللي راهي جبنا فيها حبيبات les esquimaux بردنا بهم. ولي سهرات هنا بغينا حاجة حلوه، جبنا des tartelettes.